آية الفترة فلو كسورة الأحزاب زي مشكلة زيد جسامة تشو كان يا دي ادعوهم لآبائهم أو أقسطوا عند الله. نعم يعني زيد جسيو نعم na ya pili maana aya hinena lakini minakhu ijetu damartira falamma khadha zaidun watara falamma khadha zaidun minha watara zawajnakaha likay la yakuna ala almu'minina haraj. نعم naoni zaid na ya tatu shekhi apa ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah نعم wa kana allah bikulli shay'in alim. naoni zaid khalilo لا مشكلة زيد. نعم بمجر سبحانه وتعالى هدية ادعوهم لآبائهم متاشف زيد بن محمد بس مجيتو اشكز القرآن دي ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله وفيليني كوا إن يا وزازواو انديو وعدرفو كمجيتو فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ثيجوا ومونتو واوي هايسوي إناي إسا فإخوانكم في الدين إسا ننروابينو كركديني. نعم فإخوانكم في الدين ومواليكم نكون موالى وجواني ولا سحري وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به لكن تنايو ذنبي جواني نقفيه مرة ما بين في لك إنا يا موتو تبيلو زماني ولكن ما تعمدت قلوبك ولكن جواني كخستي أبتقوى ذنبي وكان الله غفورا رحيما مجيت ديه من يخفر ما ذنبي نمنيه كرحما. إذا الله سبحانه وتعالى هدية معناه يا زيد متوجه عم بمعناه أمسك عليك زوج متزايد تسلكم لتا لكن متوجه عم بأمسك عليك زوجك ما نمشيك مكوا سملته نمتي مجيتم متيه إذا متوجه تسولا زيد كواي نملتا زينبا بس لكني زينب ديت تسولا زيد نتسولا تجسوا بس مجيتو شيوا عم بأمتوجه صلى الله عليه وسلم يعني سمام بيل جسيو maana mdam zaidi basi mlasiro kabapo mujitu wambe mtume zawajinaka hachukukabiri ewe chukukabiro na Zainab mdesh fakharilo cha hada choambira wake wengine ni maana kinrowezo mtume ni wazazi wino si lakini mimi nrowezo mtume ni mujitu subhana wa ta'ala katika kuzimu ya saba nrowezo akisio mujitu mnaweze zaidi katika kuzimu maana mtume mtaam bila zawajinaka basi takta haja kwaye hata kuna kaishora zingine zile na ma kana muhammadun aba ahad min rijalikum naon ya hiyo tu atakuwa muhammad aba ahad min rijalik walakin rasulullah wa kana mtume mujitu na khata wa nabiyina lamma tazawaja rasul zainab